عند الناس، هاي journal كيما يقولوا. هاي تخرج تسمى la journée. كي تحب تتزوج مع وحده واش يكونوا المواصفات تاعها؟ هذا هو ال cadeau تاعي. قلت لي نحب امراة لاباس فيها، خدامه وعندها. هذا اللي يحكموا فيه والديه، لازم يمك وباباك. انا وخالي الله يبارك، يعوض باباك يعوض يمك. بالبركة يا سلموا عليها، هيا بركة، هيا هيا بالبركة عليك، هيا بالبركة.